زين، خلينا نحكي عن العمليه. ايش سويت العملية؟ سويت الانحراف اللي بخشمي والجيوب الانفيه، لانه كان مو تجميل؟ مضايقني، وبنفس الوقت تجميل يعني. سويت تجميل مرة واحدة يعني، هي خاربه خاربه يعني، فسويته يعني. وانا اقول يعني في ناس تستحي تقول ليش مسوي؟ عادي يعني، انا مو مسوي كارثة يعني. عدلت، كان عوي عشان اخليه يصير سيده، وكنت ما اتنفس عدل وانا نايم، امي بس تطقني بكلينكس، انت قاعد ذبحت ايش كثر تشاخر، فاذيتهم يعني. حرام حرام اذي الناس يا زين، جماعة. الحين ما تعاني من اضرار ان شاء الله من بعد هذه العملية؟ بلى، يعني اذا طلعت بالشمس وايد مو زين لي، لان اللحم للحين مو ما برا يعني. متماسك. للحين الغضروف خليه يثبت والدنيا، للحين انا احط اللزقات اصلا. اذا شايلهم انت عشان تعترف الغضروف. بانك قايم بعملية تجميل؟ اي، بس انزين. لان الظروف يعني، لو انا ما كان في شيء خشمي ما راح اسوي، ليش اسوي؟ بس لان انا قلت لك الانحراف والجيوب اذوني. احمد الله لا يوريك، والعملية تخرع، انا ما ادري شلون سويتها. سويتها تخيل. بالكويت؟ لا، بشيراز بإيران. صدفة الموضوع صار، قلت حق ابوي انا بسوي خشمي شي. قلت ايش في خشمي؟ قلت له كذي كذي الموضوع ومو قادر. يقول يلا حجزنا، ركبت الطيارة انا مو مستوعب شنو سويت. قلت يلا خليني اتوكل على الله. رحت حق الدكتور، دكتور شاطر للامانة، دارس بامريكا وكذي، ووضعه وايد قوي. وراني صورني كل الجهات، كان يوريني بالفوتوشوب، قال لي كذي راح يصير خشمي. قلت له لا تغيره، انا ممثل ما بيتغير. قلت له ابي نفس ما هو بس عدل لي اياه يعني، وخلني اتنفس صح، اشم الدنيا صح. كان يقول لي okay. رحت الحين سمع السالفة هذه، دشيت العملية اليوم الصبح، عمليتي الساعة 8، انا داش 6، ما اكل الساعة 12، لازم ما اكل، قال لي لا تاكل، كليت انا. دشيت العمليات، لبست اللبس، قاعد اصور، دزيت حق امي، امي قاعدة تدعي لي وخايفة علي، كان اطفي جهازي عشان لا تحاتيني. الحين انا ويا ابوي، ابوي فقير تعبان وقاعد يحاتيني هم. وانت بايعها مو خايف؟ انا لا، انا اول شيء عادي ماخذ شنو عملية، ومو داش، مو مسوي search يعني، مو شايف وقايل شنو بيصير، ما ادري عن وين داش على عماي. دشيت العملية، قعدت سدحت على السرير، اخضر باخضر، وقدامي طبيعة جبل، تخيل غرفتي قوية. زين، كانوا يدشون 7 دكاترة، انا يوم دشوا وشفتهم عادي وقاعد يضحكون، قلت شنو هذا راح اموت انا. حطوا لي مال القلب، قاعد يشوفون قلبي حيل، كانت تجيني الدكتورة تمسك ايدي تقول لي انت ايش فيك؟ لا تخاف عادي، هد هد اعصابك ماكو شيء. قلت لها مو هد اعصابك، cancel please please. كان اقوم، كان يمسكوني انت وين رايح؟ خلاص دشيت ما راح تطلع. كان اقعد، قلت لهم زين شلون ابى انام؟ انا اخاف اقوم بالعملية. كانوا يضحكون، قالوا شو تقوم؟ بنج موضعي وتنام ما راح تقوم. قلت لهم يلا موضوعي موضوعي. غزوني، حسيت بالبنج قاعد يصعد قاعد يصعد قاعد يصعد قاعد يصعد، المكان اللي يصعد فيه خلاص تخدر. فهو قاعد يصعد، كان اسوي لهم bye، كان انام. قمت ولا خشم جديد وي جديد مورم. تحسفت طبعا اول ما سويته، قلت ايش خربت شكلي انا، ايش حالاتي كنت سويت؟ بس بعدين الحمد لله حسيت خف بالفرق الحين؟ اي، بس للحين في سواد تحت عيني وخفيف، بس في عوار خفيف اذا جيسه يعني. نقول لك ما تشوف شر. الشر ما يجيك زين. بعد قبل، الشر ما يجيكم اذا قاعد تقول لي ما تشوفون شر. زين.